السلام عليكم ورحمة الله. J'espère que vous allez bien. في هذه الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا introduction على لا thermodynamique ou bien introduction على الشابيتر 2 في لا thermodynamique اللي هي جينيراليتي. هاد الشابيتر 2 مهمة بزاف بزاف بزاف. الا فهمتي هاد الشيء ما غاديش تلقى مشكل في داكشي اللي جاي. الا فهمتي هاد الشيء 90% من داكشي اللي جاي غيجيك ساهل. مفهوم؟ يعني هاد الشابيتر مهمة. انا كنديطاييها مزيان لانها مهمه بزاف. داكوغ دونك قبل ما ندخلوا للشابيتر نيميرو 2 اللي هي لي جينيراليتي سور لا تيرموديناميك فغادي نهضروا على شنو هي هاد لا تيرموديناميك. داكوغ اشنو كدير هاد لا تيرموديناميك مفاهمين؟ دونك الا كنتو في لاتوميستيك مثلا قريتو لاتوميستيك ولا راكم كتقراو لاتوميستيك لاتوميستيك دونك لاتوميستيك كنديروا دراسه الذره ليتود ديال لاطوم ياك. فهاديك دراسه الذره كتشوفوا لي موديل كلاسيك وكتشوفوا لي موديل كونتيك ومن بعد كتشوفوا لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك ديال لي زيليمون يعني كندرسوا الذره فاهمين. في التيرمو في لا ميكانيك دو بوان ماتيريال كنديروا ليتود ديال بوان ماتيريال. واحد النقطه كتحرك نقطه ام كتحرك كندرسوا ديك النقطه ام. داكوغ في الاناليز كندرسوا لي فونكسيون كندرسوا لي سويت اكسيتيرا اكسيتيرا. في الالجبر كندرسوا لي نومبر كومبلكس كندرسوا لي زيسباس فيكتوريال كندرسوا لي بولينوم كندرسوا لي سيستيم لينيير. مي في هاد لا تيرموديناميك اشنو كندرسوا؟ دونك هاد لا تيرموديناميك هي واحد البارتي من لا فيزيك كتهتم بدراسه لي زيشانج تيرميك داكوغ اي ميكانيك ما بين واحد لو سيستيم تيرموديناميك وما بين لو ميليو اكستيريور. هنا شنو قلت سيستيم تيرموديناميك وقلت ميليو اكستيريور وقلت انرجي وقلت ترافاي وقلت انرجي ميكانيك مثلا ولا انرجي الكتريك او لا ترانسفير تيرميك. دونك هاد الكلمات عباره على واحد الفوكابولير هو اللي هضرت عليه في اللايف. دونك هاد الفوكابولير خاصك تكتبو وتفهمو شنو كاين. مفهوم؟ دونك اول حاجه الا سولتك قلت لك شنو هو سيستيم تيرموديناميك اوتوماتيكمون دماغك غيفكر في هادي ياك غيفكر في هادي اولا غيقدر يفكر في هذا نيسبا. مي سيستيم تيرموديناميك وي هادي راه سيت ان سيستيم تيرموديناميك وهذاك اللي وريتكم حتى هو سيستيم تيرموديناميك. ولكن اللي خاصك تعرف هو اي حاجه كاينه في لا ناتور راه هي سيت ان سيستيم تيرموديناميك بشرط غير دير ليا واحد التبادل ديال لينيرجي اي لا ماتيير ما بينها وما بين لي ميليو اكستيريور اولا غير لينيرجي بوحدو اولا تقدر ما دير لا انرجي لا ماتيير. حنا جايين لداك الشيء داكوغ. اي حاجه في لا ناتور راه سيت ان سيستيم تيرموديناميك. هاد الستيلو راه سيستيم تيرموديناميك لو كور ديالي راه سيت ان سيستيم تيرموديناميك. دابا انا نجيب ليسانس ونشعل في راسي العافيه راه غيكون واحد ليشونج ما بيني وما بين لي ميليو اكستيريور ياك نيسبا. هاد لو ماركور حتى هو داكوغ الا شديتو مثلا حرقتو ولا درت ليه شي حاجه دونك غيكون واحد ليشونج ما بينو وما بين لو ميليو اكستيريور. بريف نعطيكم لا ديفينيسيون اللي خاصكم تحفظوا. دونك هنا شنو كنلاحظ اون ابيل سيستيم تيرموديناميك l'ensemble des corps situés à l'intérieur d'une surface fermée appelée frontière. Le milieu extérieur ME constitue donc le reste de l'univers. حاولت نعطيكم définition simplifiée بزاف مي حاولت تخدم لا ديفينيسيون ديال الاستاذ. دونك ملي كنهضر لك انا على سيستيم تيرموديناميك هو هذا. دونك هذا هو ان سيستيم تيرموديناميك استيك سيتادير واحد لو سيستيم تيرموديناميك. دونك لا سيرفاس فيرمي هي هذه بالنسبه للكوكوط ها هي لا سيرفاس فيرمي. دونك قال لك لونسومبل دي كور لان هاد الكوكوط راه فيها بزاف ديال لي كور داكوغ راه هي كامله سيت ان سيستيم تيرموديناميك. ولكن الا درت ليها هكا شنو شحال ولا عندك؟ دونك غادي نقول لها فوالا راه عندي دو كور دابا مي بجوج كيشكلوا لي ان سيستيم تيرموديناميك. لا ميم شوز بالنسبه لهاد المقراج هذا اي حاجه قلنا راه سيت ان سيستيم تيرموديناميك. دونك هذا هو لو ميليو اكستيريور داكوغ. دونك انت اللي خاصك تعرف هو انه اي حاجه راه سيت ان سيستيم تيرموديناميك سي كلير. دونك بالنسبه لهاد لي سيستيم تيرموديناميك عندي 3 ديال لي تيب. كاين لي سيستيم اوفير كاين لي سيستيم فيرمي وكاين لي سيستيم ايزولي.
هادي راه غير انتروديكسيون. دابا انا كنشرح لك شنو غتقرا. الفيديوهات اللي جايين اللي غندخلوا للمعقول. دونك عندي 3 تيب ديال لي سيستيم ثيرمو ديناميك. دونك عندي ان سيستيم ouvert وكاين سيستيم fermé, كاين سيستيم isolé. D'accord? Au niveau de S1 غندرسو بزاف لي سيستيم فيرمي. داكوغ؟ هما اللي غندرسوهم بزاف. بالنسبه لي سيستيم اوفير في لي فاكولتي د سيونس يعني لي اس ام بي سي ولا لي اس ام اي حتى هما ما كديروش بزاف لي سيستيم اوفير. سيستيم اوفير كتشوفوهم كاين اللي كيديرهم حتى الاس 3 مي في لي فيستي كيديروهم لا بلوبار في لي زي فيستي كيداروا في اس 1. داكوغ؟ دونك دابا انا خاصني نعرف شنو الفرق ما بين سيستيم اوفير سيستيم فيرمي اي سيستيم ايزولي. بالنسبه للسيستيم اوفير هو نشد هاد الكوكوط هادي ها هي. داكوغ؟ تخيلوا معايا ايدي هي البوطه. دونك هاد البوطه اللي هي ايدي شنو كتعطي للكوكوط؟ كتعطيها واحد لينيرجي نيسبا. كتعطيها اون انرجي يعني كاين ايشونج ديال لينيرجي ما بين لو ميليو اكستيريور وما بين لو سيستيم ثيرموديناميك اللي هو الكوكوط. دونك هاد الكوكوط هادي انا غادي نكون حالها بحال هكا. دونك ملي غادي نعطيها لا شالور غيبان لك هنا طالع واحد الفابور نيسبا. الا كنت داير فيها الماء مثلا فهذاك الماء غيبان لك طالع واحد الفابور من الكوكوط. هذاك الفابور عباره عن اش؟ عباره على واحد لا ماتيير. دونك كاين ايشونج ديال لينيرجي وديال لا ماتيير ما بين لو سيستيم ثيرموديناميك اي لو ميليو اكستيريور. هذا سي لو سيستيم اوفير. اجي معايا دابا ندوزو للسيستيم فيرمي. دونك بوغ ان سيستيم فيرمي نسد هاد الصفاره. اتونسيون الصفاره تسد سينو راه الا خليتها محلوله راه غتبقى سيستيم اوفير لان غتخرج من هنا لا فابور. ياك فاش كتكون ماما كطيب كيبان لك واحد الدخان كيخرج من هنا نيسبا. دونك بالنسبه للسيستيم فيرمي ايدي مالها كتعطي اش؟ كتعطي واحد لينيرجي لو سيستيم ياك اللي هي البوطه. ولكن انا ساد هاد الصفاره هادي. دونك هاد لو سيستيم فيرمي ما كايشونجيش لا ماتيير مع لو ميليو اكستيريور. دونك عندي ايشونج دينيرجي صافي ما كاينش ايشونج ديال لا ماتيير. سي كلير. ندوزو للتخوازيام سيستيم اللي هو السيستيم ايزولي. وتخيل معايا هاد الكوكوط هادي نيزوليها على لو ميليو. داكوغ نيزوليها. غنعطيك اكزومبل خليك معايا باش تفهم. انا نقرب لك غير ليكزومبل باش تفهم. الوغ ملي كنقول لك الايزوليا شوف حاول تفهم. اعتبر هاد المنطقه هادي هاد المنطقه اللي كتشوف اعتبرها واحد اللعيبه اللي ما كتسمحش بالانرجي تدوز منها. يعني الا شعلت العافيه هنا ياك وقصت هنا هاد الانرجي ما غاديش تدوز من هنا. دونك ملي غنشدها غندير لها بحال هكا. داكوغ؟ دونك ها هي واخا انا داير ايدي ايماجين انا دابا هذا سي ان سيستيم ايزولي. راه واخا داير ايدي ها ايدي هي هادي هي البوطه ياك راه ما كدوزش لينيرجي. ما كاينش ترانسفير ديال لينيرجي من لي ميليو اكستيريور لو سيستيم ثيرموديناميك. والعكس صحيح. هذاك الشيء اللي وسط الكوكوط الا كانت شي حاجه سخونه ما غاديش تخرج لو ميليو اكستيريور. اي لا ميم شوز بور لا ماتيير. دونك في سيستيم ايزولي ما كيكون عندي لا ايشونج لا ديال لا ماتيير لا ديال لينيرجي مع لو ميليو اكستيريور نيسبا. دونك فوالا هادو هما لي تيب ديال لي سيستيم ثيرموديناميك. سيستيم اوفير غادي نقولو s'il peut échanger énergie plus matière avec le milieu extérieur. Donc هنا غادي نكتب s'il peut échange énergie plus matière yep, avec le milieu extérieur. بالنسبة للسيستème fermé, s'il ne peut échanger que de l'énergie avec le milieu extérieur. Donc هذا système fermé, s'il ne peut échange que
l'énergie avec le milieu extérieur. Et pour les systèmes isolés, s'il ne peut échanger ni énergie, ni matière avec le milieu extérieur. Et voilà donc هذه كانت introduction على thermodynamique ou bien على chapitre 2 في la thermodynamique. لي شابيتر اللي جايين فيديوهات متاكد غادي يعجبوكم وغادي تفهموا، ما غاديش تحفظوا ان شاء الله، غادي تفهموا شنو كتقرا. هذه هي اهم حاجه، ملي كتفهم شنو كتقرا اي بروبليم تحط لك غتجاوب عليه فاسيلمون، مي ا كونديسيون حاولوا تبارطاجيو مع اصحابكم اي لا موتيفاسيون باش حنا نقدروا نعطيو كثر وكثر وكثر. داكوغ، راه غادي نخدم معاك التمارين بزاف، راه غنبدا لي لايف في لاباج ديالي في فيسبوك اللي غادي تلقاو ديسكريبسيون ديالها لتحت، هي الكونت انستغرام. Et voilà, donc كان هذا انتروداكسيون على الثيرموديناميك ou bien على الشابيتر 2 في الثيرموديناميك. نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غيكون فيديو طويل شبعان ثيرموديناميك وشبعان فهامه ماشي حفاظه. نتلاقاو في الفيديو الجاي، بون كوراج، الله يوفق كيف ديما، السلام عليكم. دونك لتحت ما كيبانش ليكم، غنهبط لكم شويه ها نتوما بالنسبه لداك الشيء اللي كتبت لتحت باش ما نبقاش نكتب لتحت. فوالا.